سلامتنا كاب ساتلايت تلفزيون إرساتي بصحكم كبرات تحتتلتنا نلومي 26 طريق 2026 زدالنا لكم زيناتات سبيبك قربي وسناي مكتال أب دابات شفاتو حدش متقع توريدوم أمريكا نسدتنياتات جيزيو حلوة بمقراطات خصاص سودان استفدت أمام متقعتي تخونن كابينة منيستر السودان فلاما يأخيبو أكايدو أما كلاي بحري أسات 5 سبات مويتوم تشاينا نأمامه بورد سلام نسيقاتو أب دابات شفاتو حدش متقعتو ريدوم أب كل الأمحارة سمين غندر أب زركب معسكر سدنياتات دابات زركبو إرتراويان بشفاتو تكبابي حدش متقعتي كم زوردوم تمالي إلى إسران حاموشن طريق تشن إسران شدشن تكال حياواي سامراوي زرقحو حبريتاي ملكت اتوم شفاتو بزوردو متقعتي حدا أتو قبر مدهن موغوس سرقينتا استباهل إرتراوي سدتنيا كبيد متقعتو ريدو أب تنو حكمنا كم زركب تحبريتاي رد أب معسكر دابات زركبو إرتراويان سدنياتات سقاتهم كابجيزين أبجيزي إنا بأسا يخيد بمهلاو ناو حسبوتا كقعزو بمحساب دمصم يسمعو كم زلو أب سفلالي إوان كقلت أنحيو منقس فدرال يخون كللاو منقس أمحارا نتطوعيد ألب مغيار ناو حسبوتا تمام إذني كم زهبلو قلو هابت رئيتو يغنزبو أما العالم زركوبي إرتراويان دمص أحواتهم كخونون ناو حسبوتا كقعزو مأنتان زكا عالم كقابرو كابتم سدتنياتات تطوعيد يقرب كم زلو إيرساس زرارباتهم سدتنياتات يتحساسبو أمريكان إثيوبياويان سدتنياتات جيزيو حلوة بمقربات تخصاص تطابقت مسألة سدتنياتات من محضر دونالد ترامب إثيوبياويان زجبر زصنحة جيزيو حلوة كوكارز وصلوا سنة من مفراس أبيت فردي فدرال كسي كم زغربو رويترز أبنايت مال سنبات أبو حبيرو أتي بحموس عسران كلتن تقريب سلسة إثيوبياويان قبل سناي محبر سبات أفريقان أبوسن أبزر كبيت فردي فدرال زغربة كسي نتي كفلي دحنة هاجر أمريكا كاب 10 سلسلة كاتيت كلتشن عسران شدشن جميرو جيزاوي حلوان إثيوبياويان زي قاتات هوك أرز وصدو سنة زك عواميو صحافي دحنة هاجر كريستي نوام اتركبهم كسستي إثيوبيا بفلاي أب كل الأمحارة قصالو قوانتن سبعوي قلولواتن يقاطما كم زلو بمتقاس اتنخل التوارح ترايز توهبه عدل أخل كم زيكونا يمقوتو بتم كسستي اتوسانة بوليتيكاو دراخة كم زلوان أب لعلي تسألمت زيكونو سدتنياتات وقناونات كم زنت أبارغن يخصو نتوم كابتن بجت تفتراوي حدقاتات ويون كالت انكر كناتات تهاسيا هاجرات زمتول كسبات زوهاب حقاو حلواتات عشش زبل مخانوين ينقفو إذا كم زيلو كالو 3 زي حقاوين إثيوبياوين سدتنياتات أب زامبيا كم ستحزو مربب حبريتا لوساكا تايمس بعسران حموشان طريق 2026 زرقعو صبصاب يملكت اتوم بقدام 24 طريق 2026 نيمبا أب استبهله مبرقاوي أوراجا نيزامبيا أب تحتك أيدي زعتو زي حقاوين سدتنياتات بألتاف أمبلانس إنا تقعزو كلو بدوبيا كم ستحزو بوليس زامبيا حبيرو مرحيتا مكينا مسكال أيو حموم كقعزو ما مرحيتو وهيبو منام أوراجا كاتيته انت بطعو أب كندو أغن إناتهم 3 إثيوبياوين كقعزو كم استقابرا قليصهم أزاز بوليس مبرقاو زوبا روبرتسون مويمبو سودان حيلتات كل تفدقافن حزباو من قصقاص حارنا السودان سامينن كاب دوب سودان تبقيسو متقعدي كم زفتقو مكاسيسا حيلتات كل تفدقافن حزباو من قصقاص حارنا السودان سامينن بعسران حاموشتان تري كاب مريت دوب سودان تبقيسوم أب زوبا سماياوي نيل سودان زركبو كبابيتات علامة بمقبار سبسفيح متقعتي كم زكايدو من شتات منقص السودان بمتقاس سودان تريبين حابيرو اتمتقعتي نعال سيليك ميلكانن كالوت بوتاتات أوراجا باون علامة كم زقبرة زقلطو تمجتات رابعي كفل سراويت أقار سراويت نتي سبسلطان ناي وزعي ورار إلوم زقلطو نممسال نابرتعوق كم ستوافر حبيروم حدا العلواي بعسلطان منقسي دوب سودان مريتا نمسلطان نمتقعت زفتقمو حيلتات وتدراو ناوتن مقبالن كوعل فقيدا كبل كاسيسو وشد أوراجا باو ناب وحس كبابيتات قطعم حيالو سيفيلات كم سمزابلو اتبع سلطان قليسو
أبدو ومبرق السودان زركب زوبا سماياوي النيل بعبد العزيز الهيلو زمرة حيلتات قلت في دقافن هزبا من قصاص حرن السودان سمين من سدوب سودانن هيتوبيان أبز الدوب كبابيتات أبز كايزلو من لعالنا وسخي خيد بمهلا وتدرى وحدقاتات أبقيسلو سودان كد محجي حبرات إمارات عرب أبتقى دوبات دوب سودانن هيتوبيان وتدرى معسكرات بمقام كسيسة من باره زكاريو أروا جاباو أب مونغو إيد دامازينن كورماكن تركب كوينا مس دوب سودان تداوب قبيلاتات إنغسانا برتان حاماجن كالوتن زنبرو لايا سراوش سودان أور حميازة نحيلتات قلت افتاقف نمسعر نميلكان السيليكن أب تحت قلت صروب بمقتاو حيلتات قلت افتاقف أب قربيت هاجر دوب سودان كفل هاجر سينار بمقتاو أبو كمز عسكرة سودان تريبين حابيرو معرباوي ساماياوي نيل استغايدة كبير وقع سعيبو أحسات مئة حسابات ناب إيد دامازين قطعم كمز تمزابلو منقسي تزوبا قليتو كابينة منيستر السودان ناب كارتوم دحرم بلاسو فلا ما يخبيو أسلاسيلو كابينة منيستر السودان منجستي كاب بورت السودان كاب زملس ندحرت مالي سنبت إسران حموشن طري أبرس كتما كارتوم نفلا موانا خيبو كم زكايدة نميستر زينان بهلن سودان كاليد آل سير بمتقاس سودان تريبين حبيرو اتملو إسران كلتان أبلاز حقوف كابينة منيسترات زتقال الأخيبا قدماي منيستر كامل إدريسيو أبو مبرنت مريحيو أخيبا أبتي أخيبا دايركتور حفشة وسلية قلقلت أحمد إبراهيم مفادل أما حداري كارتوم أحمد عثمان حمزان أما حداري دارفور ميني أركو ميناون كم ساتفو تمنج دقيسو اتبكابينة من السراس تخايدة زيتا أب مقمقام كارت مقلا زي حقاوم سقارة أفارس ممعبال عبيتي هاقراو بروجكتات كمون أب متقبار هاقراو ديجتالو فايل من النزة كورينيرو منقس السودان أب ميازي اختشني سران سلسان منقو سراويت منقستن حالتات قلت فتقافن كوينات كابز جمرن دحار نابورت السودان بمهداب أب قم كأي بحرين أساس سلاس أوار حنكاس أقسم صنحو زفلاتيو إذا كم زيلو كله كأندي أخباري حق السودان انتصار أحمد عبد الله موتال عبد العلتهم أبقوني حيلتات قلت فدقة فستواجو أحسات 220 كلتن وتجنيات عصبات وتدروا جبناوي كسي كم سخفته عفليتا قال كابتوم كابج عاد دوب السودان إثيوبيان كولومبيان استململوا عصبات درون ايموت فرد تفريدوا مالو حيلتات قلت في دقة فابل تحت عدمه أنا تحويسو سرعتاوي صوتاوي عمس كم سفت أما إذا خصصت التا أخباري تحقي أبتي قدشت استململوا 235 تحت عدمه أنا بحقس على ملخاو كوميتك أي مسكال نابس دروم كم سمسو قاليتا انتصار أحمد عبد الله متال بتوسعي أب الجنينة أب لعليك أبيلا ما ساليت كمون أب كادوغلين ديلينجن أب أوان سرعات من رقم وعلى هسانات بستفت أمامات قاعدين مبزحت دك أنسيون هسانات زركبوا 114 سبات كم زموتو بزرزل غريبة علم لخاو كوميتك أي مسكال كوينات حد السودان كابز جمرات حيزو 280 شمونتن شحن 400 حموشن قبناو قدات كم تمز قبن تومز بوزحنا بفوليات أبيات فردي كم استمع لفوني قلات بعصر جعت الطريقة ببورت السودان زركبيت فردي ترى قبل شبرا السودان أزاز حيلتات قلت فدقة فمحمد حمدان داقالون قدما منيستر نبر عبد الله حمدوكن زركبهم 300 حدن تخصصين قوامي سرعات بمدخام كينات على عيلهم بزبل كسي مسرح فردي كم سجمري فلات سمزو السودان اتوم حيلتات كاب حبرات امارات عرب زرخبو دقف حويسو ناوطنيا تتساتفو مهلاو مرتعوتات عكيبهم كم زلو يقالطو امارات عرب قنا نتي كسي كتنصكو مصنحات صبصبات يملكتو أب مأكلاي بحري حانت جالبا سدتنياتات زحزت بمتحالة أسات 5 سبات كم زموتو تحبيرو أما مأكلاي بحري سدتنياتات زعينا زنبرت جالبا بمتحالة أسات 5 سدتنياتات كم زموتو غازيتا تايمز أوف مالتا بعسران حموشن ترحبيرا عدوق حيلي مالتا نتا غازيتا أبزها بحبريتا حدا سدتنيا بعسران سلستان تري أب وسن تونيزيا بناي تعنت مركب كاب بحري كم زدحانن دحيرو حكمنا مالتا كم سوستن حبيرو بمسرت حبريتا تزدحان سدتنيا أسات 5 سبات توم كونو كم زقولو قاليصو اتوم قدات كاب تونيزيا تبقيسوم ن 24 ساعات اب مايك صنحو كم استجددو ماكلاي بحري تساغيروم ناب هاغرات حبرت اوروبا كاتو زفتنو زنبرو سدتنياتات مخانوم الارم فون استبهله ناصا دغف غجله اب مدرخ محبراو مرخويتات اكس زرغحو حبريتا ملكت
አላርም ፎን ዝሓለፈ ሰሙን ከም ዝሓበሮ ኣብ ማእከላይ ባሕሪ ኣሳት 157 ከም ዝጠፍኡን ኣብ 3 ካብ ቱኒዝያ ዝተበገሳ ጀላቡ ከም ዝነበሩ ሓቢሩ እታ ሕጂ ከም ዝተሓለስ ዝንገረላ ዘሎ ጃልባ ኣብ መንጎአን ዝነበረ ድያ ወይስ ካልእ ምዃና ግን ዘጊታ ኣይተረጋገፀን ኣሎ ቻይና ንውድብ ሕቡራት ሃገራት በሓድሽ ቦርድ ሰላም ንምትካ ዝቐረበ እማመ ነፂጋቶ ቻይና ነቲ ውድብ ሕቡራት ሃገራት በሓድሽ ዝተመስረተ ቦርድ ሰላም ክቕየር ዝፅውዕ እማመ ብጽኑዕ ከም ዘነፀገቶ ግሎባል ታይምስ ሓቢሩ ቤጂንግ ውድብ ሕቡራት ሃገራት እቲ ዝበለጸ ሕጋውን ንኹሉ ዝሓቅፍን መድረኽ ዕላማዊ ምትሕግጋዝ ኮይኑ ከም ዝቕፅል ኣስሚራትሉ ቤጂንግ ውድብ ሕቡራት ሃገራት እቲ ዝበለጸ ሕጋውን ንኹሉ ዝሓቅፍን መድረኽ ዓለማዊ ምትሕግጋዝ ኮይኑ ከም ዝቕፅል ኣስሚራትሉ ሰበስልጣን ቻይና ምዕራባዊ ማሕበራት ምፍጣር ኣህጉራዊ ሓድነት ከዳኽም ምፍልላይ ክውስኽ ከምኡውን ነቲ ዓለማዊ ሰላምን ምርግጋእን ንምዕቃብ ዝላለወ ስርዓታት ዘዳኽም ከም ዝኽእል የጠንቅቑ ቻይና እቲ ብፕሬዝደንት ትራምፕ ሓድሽ ዝተመስረተ ቦርድ ሰላም ንውድብ ሕቡራት ሃገራት ክቕይር ይኽእል እዩ ዝብል ኣተሓሳስባ ወግዕ ብምንጻግ ቤጂንግ ኣብቲ ዝጸንሐ ኣብ ሕቡራት ሃገራት ማእከል ዝገበረ ኣህጉራዊ ስርዓት ዘለዋ ተወፋይነት ደጊማ ኣረጋጊጻ እዚ ምድፋእ ድሕርቲ ፕሬዝደንት ትራምፕ ኣብ ጥሪ 2026 ኣብ ዳቮስ ኣብ ዝተኻየደ ዓለማዊ ቁጠባዊ መድረኽ ነቲ ትካል ምጅማሩ ኮይኑ እቲ ሓድሽ ኣካል ንውድብ ሕቡራት ሃገራት ክትክኦ ይኽእል እዩ ዝብል ሓሳብ ኣቕሪቡሎ እቲ ኣብ መጀመርያ ድሕሪ ግጭት ኣብ ቃዛ ንዝካየድ ዳግመ ህንፀት ንምክትታል ዝተሓስበ ቦርድ ሰላም ስፍሓቱ ኣስፊሑ ሰፊሕ ዓለማዊ ምርግጋእ ንምፍታሕ ትራምፕ ከም ቀዋሚ ኣቦ ወንበር ኮይኑ ይሰርሕ ኣሎ እዚ ተበግሶ ን$1 ቢልዮን ዘበርከታ ሃገራት ቀዋሚ ኣባልነት ከም ዝህብ ዝገልጽ ኣቃውምኡ ክትዓስዒብሎ እዚ ድማ ነቐፍቲ ንፀወታ ዝኽፈል ጉጅለ ክብሉ ይነቕፍዎ ኣለዉ ቻርተር ንትራምፕ ንዘይተወሰነ እዋን ኣቦ ወንበር ይገብሮ ሰፊሕ ዝበለ ስልጣን ኣለዎ ንሱ በይኑ ንኣባላት ሃገራት ክዕድም ወይ ከባርር ይኽእል ውሳኔታት ከጽድቕ ወይ ቬቶ ክገብር ይኽእል ከምኡውን ንኡሳት ኣካላት ክፈጥር ወይ ከፍርስ ይኽእል ዋላ እውን ተተካኢኡ ክመዝዝ ይኽእል ቦርድ ሰላም ፖለቲካዊ ቁፅር ንዝግበረሉ ብትራምፕ ዝምራሕ ናይ ሰላም ህንፀት ጉጅለ ክኸውን ከሎ ዓቃቢ ሰላም ሕቡራት ሃገራት ኣብ ትሕቲ ባይቶ ፀጥታ ኣብ ቻርተር ዝተመርኮሰ ወግዓዊ ዕማም ሕጋዊ ስልጣንን ደረጃ ዝሓለወ ምትከላትን ዘለዎ እዩ ኣባልነት ቦርድ ሰላም ገና ይምዕብል ኣሎ እንተኾነ ግን እዋናዊ ፀብፀባት ቁፅር ናይተን ብወግዒ ክፅምበራ ዝሰማምዓ ሃገራት ልዕሊ 20 ጥራይ ምዃኑ ይገልጹ ክቡራት ተኸታተልትና ንሎሚ ዝበልናዮም ዜናታት ኣብዚ ተዛዚሙሎ ንጽባሕ ብኻልኦት ዜናታት ክሳብ ንረኸብ ሰላም